الشوط الأخير للحملة الانتخابية الأمريكية انطلق بنهاية عطلة عيد العمال، مرحلة لا تستثنى فيها وسائل الهجوم خاصة لدى المعسكر الجمهوري الذي لا يتردد في المناورة على أوتار صحة المرشحة الديمقراطية هيلاري كلينتون، ملف أثار الجدل من جديد لا سيما عندما اضطرت كلينتون إلى قطع خطاب لها لمدة دقائق في اجتماع بكليفلاند بولاية أوهايو، وذلك بسبب نوبة سعال حادة. كلما أتذكر ترامب أصاب بالحساسية. كلينتون التي أبدت عدم اكتراثها لشائعات تدهور صحتها انتقدت بشدة الرحلة التي قام بها خصمها ترامب مؤخرا إلى المكسيك، واصفة إياها بالحادث الدولي المحرج خاصة فيما يتعلق بملف المهاجرين، كما أبدت قلقها حيال ما وصفته بالتدخل الروسي الخطير في الانتخابات الرئاسية الأمريكية. لم يسبق وأن تدخل خصم سياسي أجنبي في مسارنا الانتخابي، كما لم يسبق وأن حرض مرشح ينتمي إلى حزب كبير الروس على القيام بعمليات قرصنة. وفي المدينة نفسها وفي مؤتمر صحفي مماثل على متن الطائرة، أكد دونالد ترامب أنه سيشارك في 3 مناظرات رئاسية بمواجهة هيلاري كلينتون بعدما أثار شكوكا حيال الموضوع خلال الأسابيع الماضية. أنا أستعد لها على غرار المناظرات الأخرى خلال الانتخابات التمهيدية، وقد سارت على ما يرام بالنسبة إلي. وتمكن ترامب من تخطي هيلاري كلينتون في أحدث استطلاعات للرأي، تقدم تعزى أسبابه الرئيسية حسب المراقبين إلى تعيين فريق جديد لإدارة حملته وإلى انضباط أكبر بدأ يظهره المرشح الجمهوري في تصريحاته.